الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن علينا بيانا. كما نعرف أن هذا التفسير لأمين الشنقيطي أزراء البيان إيذاء القرآن بالقرآن. هذا هو ما نعرف، لكن عندما نبحث نجد أن في هذا التفسير أشياء أخرى كثيرة، ليس تفسير القرآن بالقرآن فقط. كما نعرف من هذا الموضوع منهج الشنقيطي في تفسير القرآن فيما يتعلق بآيات الأحكام وأثره في العصر الحاضر على العالم الإسلامي. في أحكام كثيرة، لكن الناحية العظيمة هي تفسير القرآن بالقرآن. كما هو معروف عند المفسرين، القرآن يفسر بعضه ببعض. فاليوم إن شاء الله نجد نواحي أخرى في هذا التفسير كما يقدم الباحث. وقبل أن ألتمس من الباحث أن يقدم ملخص بحثه، ألتمس من أستاذ الدكتور حافظ قدرة الله أن يقدم بعد كلماته. نشكر الأستاذ الدكتور حافظ محمد نعيم على مجيئه، وأيضا نشكر الأستاذ الدكتور عميد الكلية محمد حماد اللخوي، سيأتي إن شاء الله بعد الدقائق. فنشكركم على قدومكم في هذا القسم، جزاكم الله خيرا. والآن ألتمس من المشرف أن يلقي بعد كلماته الدكتور حافظ قدرة الله، فليتفضل. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فالحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أيها الضيوف الكرام والحفل الكريم، كم نحن فخور بحضوركم إذ شرفتمونا بقدومكم في هذه المناسبة، ونرحب بكم من أعماق قلوبنا ونحييكم بتحية الإسلام، فسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا يخفى على فضيلتكم أن أهمية الموضوع تتجلى من عنوان الرسالة، فأتركه للباحث والطالب. أما المؤلف هو العلامة الفهام محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله تعالى، المتوفى سنة 93 و300 وألف من هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، والمدفون بمقبرة المعلى بمكة المكرمة، عليه من الله شآبيب الرحمة والغفران. فإن المؤلف بحر لا ساحل له، حجة في اللغة والبيان، إمام في التفسير، رأس في الفقه والأصول. فهو رجل موسوعي فحسب، كلما اجتمع نؤوت الخير وأهل العلم ما اجتمع فيه، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. إن المؤلف رحمه الله أودع فيه
التفسير وأصوله، والحديث وعلومه، والفقه وأصوله، والأدب ومعانيه إلى غير ذلك، فلله دره وعليه أجره. وأما الرسالة فهي محاولة جادة لإبراز بعض محاسن الكتاب ومزاياه، فالطالب قد بذل جهدا فإنه خبير به، وصاحب الدار أدرى بما فيه، وأهل مكة عارفوا بشعابها. شيئا لا نخفيه عنكم، وهو أننا آثرنا اللغة العربية كلغة الرسالة، وما ذلك إلا لتكون خطوة مباركة لإحياء لغة القرآن، لأن فهم القرآن وأصول الشرع متوقف على إتقان اللغة العربية، وما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب. فنسأل الله تعالى أن تتوالى هذه الخطوة عدة خطوات بعد ذلك، فنشكر الله تعالى على توفيقه وتيسيره، والشكر موصول لجامعة الهندسة التي فتحت لنا أبواب التلقي وأتاحت لنا فرصة التعلم والاستفادة، وخاصة رئيسها ومديرها وعمداء الكلية. أخص بالذكر عميد كليتنا الأستاذ الدكتور شاهد رفيق سلمه الله تعالى، ورائد هذا القسم الأستاذ الدكتور شهباز حسن وفقهم الله وسدد خطاهم وزادهم. كما نشكر للشيخين الفاضلين الكريمين اللذين تحملا عناء قراءة الرسالة وأبرز الملحوظات العلمية، ونشكر كل من ساهم معنا في تذليل العقبة أو بتقديم نصيحة في هذا الباب، فالله هو المسؤول أن يجزيهم على حسن صنيعهم الجزاء الحسن في الدارين، إنه خير مسؤول وأكرم مأمول. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والآن مع الطالب فليتقدم مشكورا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها المستمعون الكرام أحبتي في الله، أولا أحمد الله سبحانه وتعالى وأشكره على نعمه الظاهرة والباطنة، خاصة على نعمته التي أنعمها علي بإكمال هذه الرسالة. فعنوان رسالتي منهج الشنقيطي في تفسير القرآن فيما يتعلق بآيات الأحكام وأثره في العصر الحاضر على العالم الإسلامي. هذا بحث متعلق بمناهج تفسير القرآن الكريم التي اختاره شيخنا أبو عبد الله محمد الأمين بن محمد المختار الشنقيطي رحمه الله تعالى في تفسيره أضواء البيان في إيضاح القرآن بالقرآن. هذا التفسير عبارة عن مزيج جميل من التفاسير السابقة، وأصبح مرجعا لكتب التفاسير التي بعده، بحيث يستفيد المفسرون اللاحقون. رسالتي قد استوت على 4 أبواب أكملتها بخاتمة وفهارس. تحدثت في المقدمة عن قيمة الموضوع وأسباب اختياره والدراسات السابقة، وفي التمهيد تناولت أهمية التفسير ونشأته وتطوره. ثم بعد ذلك قسمت رسالتي إلى 4 أبواب، وهي: الباب الأول التعريف بالمؤلف وبكتابه،
وهذا الباب يشتمل على 3 فصول. الفصل الأول حياة المؤلف الشخصية، والفصل الثاني حياة المؤلف العلمية، والفصل الثالث التعريف بتفسير أضواء البيان في إيضاح القرآن بالقرآن والسبب تأليفه. وأما الباب الثاني فعنوانه دراسة موجزة عن كتاب أضواء البيان في إيضاح القرآن بالقرآن، وله أيضا 3 فصول. الفصل الأول منهج الشنقيطي في التفسير، والثاني خصائص التفسير وميزاته، والثالث مصادر الشنقيطي في التفسير والفقه. بعد ذلك الباب الثالث فعنوانه منهج الشنقيطي في تفسير القرآن بالقرآن، ومنهج الشنقيطي في تفسير القرآن بالسنة وأقوال السلف. عنوان الباب منهج الشنقيطي في تفسير القرآن بالقرآن والسنة وأقوال السلف. ولهذا الباب أيضا 3 فصول. اترك الفصول طيب ملخصة بسيطة. طيب. وأما الباب الرابع فعنوانه منهج الشنقيطي في إيراد مسائل مختلفة من الفقه واللغة وما سكت عنه القرآن. ذكرت الحمد لله في هذه الأبواب منهج شيخنا، مناهجه في تفسير القرآن بالقرآن، هذا هو واضح باسم الكتاب. لكن كما ذكر أستاذنا دكتور حافظ محمد شهبان، هذا التفسير ليس مجرد على التفسير فقط، بل فيها علوم ومعارف، وذكرت بعضها في رسالتي. أخيرا قبل ذكر الخاتمة ذكرت بعض الأثرات التي صدرت في هذا المجال بعنوان أثر منهج الشنقيطي في تفسيره في العصر الحاضر على العالم الإسلامي، وأثراته في مجال وميدان التفسير، كما استفاد المفسرون منذ نشأة هذا التفسير. وكبار العلماء ذكروا في تفاسيرهم كمرجع التفسير من هذا التفسير. وبعد ذلك ذكرت الخاتمة وفيها أهم نتائج الرسالة، مثلا إبراز العلم وعلاج التعصب في طلاب العلم والعلماء. وبعد ذلك عرضت الاقتراحات والتوصيات، ثم الفهارس الفنية التي تشمل فهرس الآيات القرآنية والأحاديث النبوية والأبيات الشعرية والمصادر والمراجع. إن هذا جهد المقل، فهو عرضة للخطأ والتقصير، والكمال لله سبحانه وتعالى، والعصمة لرسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وفي ختام أشكر الله سبحانه وتعالى وأحمد الله الذي أتاح لي الفرصة، ثم نشكر أيضا المحسنين والمعلمين والمساعدين فيما يتعلق بهذه الرسالة، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. فأشكر أولا والدي اللذين ربياني ودرباني، ومنذ زمان تركاني في الدنيا ورجعا إلى الله سبحانه وتعالى. ولا بد لي أن أشكر اللجنة التي شرفتني لمناقشة هذه الرسالة، فإنني ممتن لضيفينا الكريمين اللذين شرفانا اليوم لحضورهما في هذه المناقشة. أعني أستاذنا الكريم الحبيب سعادة الدكتور محمد حماد اللكوي حفظه الله تعالى ورعاه، وأستاذنا الكريم سعادة الدكتور الحافظ محمد نعيم حفظه الله تعالى ورعاه. ثم أشكر جامعة المؤقرة
जामिअतुल हंदसा व टेक्नोलॉजिया लाहौर, खासतन क़िस्महा लिद्दरासातिल इस्लामिया। हादिहिल जामिआ अताहत ली अल-फ़ुरसा लिइकमाली हादिहिर रिसाला व अशकुरु मुअस्सिसीहिमा वल क़ाइमीन अलैहिमा व अअदाई हैअतित तदरीसी वल मुवद्दिफ़ीन व अना मुम्तन्न बिशक्लिन ख़ासिन लिउस्तादी अल करीम सआदतुद दुक्तूर अल हाफ़िज़ मोहम्मद शहबाज हसन रईस क़िस्म दरासातिल इस्लामिया हफ़िज़हुल्लाहु तआला व अशकुरु कुल्ल मन अफ़ादनी व वज्जहनी व शज्जअनी व साहमनी व अरशदनी बिअय्यि तरीक़तिन फ़ीमा यतअल्लक़ु बिरिसालती, ख़ासतन उस्तादी अल करीम अल्लज़ी तव्वक़नी बिहिल्मिही व अत्फ़िही व रिआयतिही सआदतुद दुक्तूर हाफ़िज़ क़ुदरतुल्लाह हफ़िज़हुल्लाहु तआला व रआ। फ़असअलुल्लाह अल-अज़ीम अन यजज़ियल जमीअ खैरल जज़ाइ फ़िद दारैन व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु व सल्लम व बारक अला नबिय्यिल करीम।